الشتا قرب يدق بوابنا، ومعه بحس القلب بحاجة لدفء البيت ولحظات بسيطة تعطينا طاقة حلوة. حبيت شارككن وصفاتي الشتوية الدافية وفطور صحي يعطي نشاط ودفى مع تنظيف خفيف لحتى يبقى بيتي مرتب ودفي أيام البرد. تعالوا نعيش مع بعض هالأجواء ونجهز بيتنا وروحنا لنهاية سنة مليانة ذكريات دافية وحلوة. أهلا وسهلا فيكم بفلوج جديد، وأهلا وسهلا بكل اللي انضموا لعيلتنا الصغيرة. إذا أول مرة عم بتابعوني فأنا راما، بتمنى تحضروا الفيديو للآخر وتكتبوا لي رأيكم بالكومنتات، وتفاعلكم وكلامكم بالكومنتات كتير كتير بيسعدني، فأنا دايما بحب أقرأ كومنتاتكم. فلوج اليوم فلوج شتوي هادي ودافي لكل الأشخاص اللي مثلي بيبحثوا عن مساحة هدوء وراحة. الصباحات الشتوية الحلوة هيك بتشجعني كتير، إنه أنا لما بصحى الصبح بحس حالي عندي طاقة كتير، نفسي أعمل أشياء كتير. فأول شغلة بلشت بتحضير الفطور، وكنت كتير أنا حابة إني أحضر البانكيك بالشوفان مع التفاح والقرفة. وصفة شتوية كتير ودافية وطعمها كتير كتير طيب. بالبداية قطعت تفاحتين وحطيت عليهم 3 أو 4 معالق سكر، فيكن تستبدلوا السكر العادي بالسكر البني. حطيت معلقة كبيرة هيك زبدة مليانة ورشة قرفة، وبعد ما حطيتهم على البوتاغاز حسيت انه التفاحات قلل فزودت كمان تفاحية. تعرفوا أحيانا هيك لما بتأمل بكل الناس حوالي، بكل القصص اللي أنا بسمعها بحياتي، بكتشف أو يعني بستنتج قديه نحنا قوايا، قديه نحنا نقدر نقوم من جديد بعد كل يوم مرهق، قديش بداخلنا في طاقة ما بتنتهي. كل ست بيت، كل زوجة، لكل أخت عم تسمعني هلأ، انتي عمود البيت، وانتي الروح اللي بتعطي الدفء حتى لو ما حدا حس بتعبك. تتعبي؟ ايه طبيعي. تحسي انك مو قادرة؟ كمان طبيعي. بس المهم انك ما توقفي. دايما في خطوة صغيرة ممكن تغير يومك، ابتسامة بسيطة ممكن تخفف عنك، قرار صغير ممكن يعدلك طاقتك. ذكري نفسك انك بتستحقي الراحة، وبتستحقي الحب، وبتستحقي انك تهتمي بنفسك مثل ما بتهتمي بكل اللي حواليكي. ومو غلط لما انتي توقفي دقيقة تاخدي استراحة محارب، تاخدي نفس عميق، تقرري انك ترجعي اقوى. يمكن اليوم ما كان الافضل، ويمكن بكرة كمان يجي بتحدياته، بس انتي كل يوم عم تصيري انضج، اقوى، وكمان اهدى. انتي مو لحالك، وكل وحدة فينا عم تحاول وعم تواجه وعم تكمل. فخلي ايدك بايد نفسك وكملي. فيكي نور، وفيكي طاقة، وفيكي شي جميل ما بيشبه حدا. وما في أحلى من الست اللي مهما مرت بظروف بتكمل وبتوقف وهي ساندة نفسها. عن جد، إلك ولكل ست انتي قدها. دايما خليكي واقفة وقوية. كمان بحب اني انا بث من خلال قناتي كلام يقويكن ويعطيكن طاقة ايجابية، لاني انا كمان بستمد طاقتي منكن. بعد ما طحنت 3 أكواب دقيق شوفان، ضفتلن كوب ونص حليب، طبعا دفيته، كنت ضايفتله معلقتين كبار خل، وضفتله بالآخر معلقتين زبدة، ورح ضيف معلقة زيت بتعطي هيك قوام خفيف للكيك. وهلأ رح ضيف السكر حسب الرغبة، أنا ضفت 4 معالق، فيكن تستبدلوا السكر بالعسل. رح ضيف كمان معلقة صغيرة من البيكنج باودر، ورح ضيف نص معلقة صغيرة من الكربونات، وطبعا ضفت 4 بيضات عليهم فانيليا وبشر من البرتقان بيعطيه طعمة طيبة، وفي نص بردقانية ضفتها للتفاح بتعطيه هيك شي من المزازة. عن جد كتير
الوصفة يعني الحلو فيها إنه سكّرها كتير هادي ورايق، وتَكّة منّي أنا بالآخر هيك باضيف دايمًا ربع كوب من الشوفان الرقائق لحتى ما يكون مطحون، يعني يبقى هيك ذرّات صغيرة جوّا الpancake نفسها. بيعطيه هيك قوام لذيذ، بتحسّوا إن أنتم عم تاكلوا في شي جوّا الpancake لذيذ وعم تاكلوه، وطبعًا رشّة القرفة، وبس. يعني فيكن كمان كفكرة يعني إنه أنتم تضيفوا شوي من الإسبريسو، بيعطيه نكهة كمان طيبة لو أنتم مو حابين نكهة القرفة. القوام هيك ممتاز جدًا، وأنا إذا حسيته إنه هو تقل ممكن زوّد معلقة أو معلقتين حليب. طبعًا بانزّله بالجريل أو بالطاسة اللي راح استخدمها، أنا دهنتها بالزبدة بمنديل يعني مسحته، ومجرد تطلّع هيك فقاعات باروح قالبتها على الوش التاني. شوفوا لي كيف شكلها ما أحلاها، عن جد ريحتها كتير طيبة، بتحسّوا ريحة القرفة هيك بالبيت بتفوح، في هيك وصفة دافية عم تتحضّر. المقادير اللي أنا استخدمتها بتكفّي ل4 أفراد، أنتم بتقدروا تضاعفوا أو تقللوا متل ما بتحبوا. أنا خلّيت التفاح نُص سوا، أنا كتير هيك باحب آكل حس إنه في شي عم يقرُط، لسه في من جوّاه شي ني، بس أنتم بتقدروا تخلّوه يستوي بشكل كامل، وبتقدروا كمان بعد ما يستوي إنه أنتم تطحنوه فيصير متل صوص، بيبقى كمان طيب. وزيّنته بمعلقة قشطة تكسر هيك اللون وبتعطي هيك إضافة يعني كمان للطعم. قوامه كتير هيك خفيف وطيب، وقطع التفاح عاطية يعني نكهة كتير كتير طيبة مع القرفة. بانكيك شتوي ولا أطيب من هيك. هي دايمًا الليالي الشتوية بتحمسني لحتى أعمل وصفات شتوية ولذيذة، فكان عندي بطاطا غسلتها ونضفتها كتير منيح وحطيتها بصينية وراح دخلها الفرن. راح أحضّر بطاطا مع كريمة، عن جد هاي الوصفة مميزة كتير. والبطاطا عم تنشوي رح أحضّر كريمة الكاسترد. أنا استخدمت 4 بيضات رح ضيفلن 4 معالق كبيرة من الدقيق. ال4 بيضات رح ضيف لكل بيضة، يعني أنا باعيّر كل بيضة معلقتين كبار سكر. طبعًا السكر حسب الرغبة بس أنتم جربوه بهاي المقادير هتلاقوه ضابط جدًا. طبعًا أنا رح استخدم كيلو، الكيلو 4 أكواب، فإذًا لكل كوب من اللبن أنا باستخدم بيضة، معلقة دقيق، ومعلقتين سكر. هاضيف كمان بشر يوسفي، بتقدروا كمان تستخدموا بشر البرتقال، بشر الليمون، أي نوع حمضيات أو الجريب فروت. كمان الجريب فروت عن جد كتير مميز، أنا كمان أحيانًا بالشتا باستخدمه. طبعًا بناخد البشر اللي هو بيبقى لونه أورانج، ما بنوصل للقشرة البيضا اللي هي بتعطي طعم مرر، نخفقه كتير منيح لحتى نلاقي إنه كل المكونات اندمجت. الحليب على النار عم يسخن، يعني أنا راح أضيفه على الحليب وهو سخن. طبعًا لازم نضيفه تقليب سريع لحتى الدقيق ما يكلكع معي ويطلع قوام الكريمة كتير ناعم.
ونسيت قلكن إني أنا وعم سخن الحليب ضفت عودين من القرنفل بيعطي هيك نكهة للحليب كتير طيبة، نكهة اليوسفي مع القرنفل يعني ميكس هيك كتير حلو ودافي وطعمه كمان مميز. كتير مهم إنه الكريمة نغطيها بكيس ونعزلها تمامًا عن السطح حتى ما تكون قشرة. البطاطا عندي استوت طبعًا لإني أنا كنت مغطية الصينية وحاطة شوية مي فعمل لي بخار فهي استوت بسرعة فائقة مع إنه حجمها كبير. أخدت القطع الكبيرة راح أعملهم بطريقة والقطع الصغيرة راح أعملهم بطريقة تانية. كل قطعة بطاطا فتحتها بالسكين وهرستها شوي هيك بالسكينة وأنا محافظة على شكلها. ببدأ بضيف الكاسترد عليها وبخلط شوي مع اللي تحت. طبعا أنا بحب أعبيها كاسترد يعني بحبها هيك تكون مليانة كريمة. ريحة البطاطا أو القرع العسلي لونن بحسها إنه كلها هي أجواء شتا، أجواء دافية، أجواء هيك بتعمل بالبيت جو حلو بتحسي إنك انتي عم تحضري لعيلتك شي حلو. وكان عندي فراولة فأنا قطعتها لشرائح متل ما شفتوا وبلشت إني أنا أضيفها فوق الكريمة. بتقدروا تضيفوا أي نوع فاكهة متوفر عندكن يعني مثلا موز ينفع عادي جدا، مانجا كمان تيجي كتير طيبة. أنا حسيت إنه هاي الألوان مع بعض كلها هيك عاملة شي خطير ريحتها كتير حلوة. شكل الفراولة مع الكريمة مع يعني حبة البطاطا على بعضها هيك شكلها كتير كتير مغري. رشة سكر على الوش وهاي الخطوة اختيارية بس جربوها كمان هيك بمستوى أعلى كتير من اللي هي فيه. بعد ما رشيت عليها السكر راح دخلها تحت الشواية لحتى السكر يتكرمل شوي ويعطي هيك لسعة للفراولة. راح يودي الطعم بمكان تاني. قطع البطاطا التانية عملتها بطريقة تقديم تانية بالأكواب بإني أنا شلت البطاطا من القشرة خليتها منها وبعدين حطيتلها رشة قرفة وخلطتهم مع بعض. حطيت طبقة كريمة وزينتها بحبة فراولة. شوفولي كيف شكلها، شكلها كتير كتير حلو ومغري جدا. وبمجرد تحضروا هاي التحلاية الحلوة من البطاطا ما رح يتبقى عندكن ولا أي شي منها رح تختفي بدقايق. وأول ما طلعت من الفرن شوفولي كيف شكلها. حطيتلها رشة عسل خفيفة بس يعني للتزيين. منظرها رهيب وطعمها أخطر بكتير.
مع بداية البرد بحس إنه البيت محتاج حضن صغير. يمكن الشتوية هيك بتعلمنا إنه التفاصيل البسيطة هي اللي بتدفي المكان وبتخلينا نحس بالراحة. واليوم قبل ما ندخل فعليًا بموسم البرد حبيت إنه أعمل هاللمسات الخفيفة بالبيت، تنضيف عميق وفرش السجاد، بس عن جد هو فعليًا بيعمل فرق كبير بالإحساس. أول خطوة بابدأ فيها إنه أنا باعمل تنضيف للمساحات اللي نحن بنقعد فيها أكتر شي بالشتا. أنا كنت غاسلة مفارش الكنبايات والمخدات، فريحة النضافة بتغير أجواء البيت فورًا. باحب انضف الأرضيات دايمًا بمَي عليها نقطتين شاور، تحسّوا إنه في ريحة انتعاش من أول ما تدخلوا باب الشقة. ما بيحوّر الأرض، يعني بتلاقوا السيراميك عم يلمع، والريحة كمان حلوة، كل ما بتغيّروا بريحة الشاور جيل رح يعطيكن روايح تانية كمان حلوة. طبعًا بالآخر تنشيف بالمساحة المايكروفايبر، لازم الأرض تكون ناشفة تمامًا وما فيها ولا أي نقطة مَي قبل ما أبدأ بفرش السجاد. مو لازم يكون تنظيف كبير، أحيانًا هيك ترتيب بسيط ولطيف بيساعد إنه نحن نستقبل الأيام الباردة براحة. ما لازم إنه نحن نرهق نفسنا لأقصى درجة لحتى نقول إنه نحن خلص نضفنا، نحن عملنا تنظيفات الشتا. لأ، راحتك أهم من أي شي. اشتغلي أعمال يومية بسيطة، وزعي وقتك ونظمي لحتى أنتِ كمان تكوني يعني مستقبلة هذا الفصل وأنتِ مرتاحة، مو أنتِ تعبانة وهلكانة. وبشكل عام من أكتر الأشياء اللي باحسها مهمة قبل ما يبدأ البرد هو أكيد طبعًا تجهيز البطانيات، ويكون كل شي جاهز للضيافة ومرتب. دايمًا باحب إني أنا أشتغل أول بأول، ما أترك أي شي يتراكم علي، لأنه هذا كمان بيخلّيني إني أنا أشتغل دايمًا بالبيت بدون ما أبذل مجهود فائق. يعني أنا استخدمت مطربانات فبارجّعن فورًا، فوط ما لنضيفة فورًا على الغسيل. هي شغلات صغيرة على فكرة، تفاصيل صغيرة، بس هي بتخلّي البيت دايمًا جاهز بدون أي مجهود. يعني أنا ما باستنى إني أنا لازم وقت تنضيف فباروح زاحمة كل شي بوقت التنضيف. طب ليه ما أنا أشتغل بخطوات مريحة، ودايمًا مبدأ الأول بأول عن جد بيريحكن، يعني ما تخلّوا شي يتراكم عليكن، لإنه هذا رح يحسسكن إنه أنتم عندكن شغل كتير، مع إنه الشغل اللي عندكن مو كتير. ممكن يتنظّم، يعني مو قصدي إنه هو ما له كتير، بس ممكن يتنظّم. وبما إنه هلأ نحن عم نجهّز للشتا وفي ناس خلص دخلت بموسم الشتا، فباحب أقول لكم وباحب أقول لكل ست بيت، ابدئي من الأماكن اللي بتستخدميها كل يوم، وبعدين انتقلي لباقي البيت. دايمًا هيك اختاري روايح دافية متل الفانيلا، القرفة أو الخشب، الصندل، هيك بيعطوا ريحة كتير حلوة للبيت ومعطرة كمان. أنا عن نفسي باستخدم الفانيلا والقرفة بالحلويات، فدايمًا ريحة بيتي فانيليا وقرفة. خلّي خطواتِك خفيفة، لإنه إحنا مو الهدف إنه إحنا نرهق نفسنا، الهدف إنه نحن نهيئ المكان لحتى يكون أكثر دفء وأكثر راحة. بالنهاية الشتا ما بيحتاج تجهيزات كتير قد ما هو بيحتاج إنه يكون القلب مرتاح، البيت بسيط ودافي، بس هيك. يعني ما لازم نحن نعمل أعمال خارقة. حبيت شارككن هاللحظات لأنه حتى التنظيف لما بيكون بروقان بيصير وقت لطيف، وبيعطينا إحساس إنه البيت عم يتغير معنا خطوة خطوة. خبروني شو أول لمسة بتحبوا تعملوها بالبيت مع بداية الشتا؟ تنظيف، ترتيب، ولا تغيير بسيط بالديكور؟ وأول شي عملته الصبح لما صحيت تاني يوم بعد ما خلصت فرش السجاد إني أنا أحضر شاي شتوي مع الفطور اللي أنا راح أفطره. باحب أختار دايمًا تعرفوني الفطور الصحّي اللي هو بدون خبز ويكون مشبع، فاستخدمت جبنة قريش مع قطع خيار وقطع طماطم وخلطتن مع بعض،
فطور كتير بسيط وبنفس الوقت هو مشبع. صباح استثنائي كل يوم هو ملخص كتاب قرأته مؤخرا وكتير حبيته وحسيته محفز وعجبني، فقلت رح احكي لكم هيك شوي عنه لأنه هو فعلا كتاب قادر انه هي يخلي ايامكم كلها حلوة وانكم تستثمروا كل لحظة بحياتكم وانتوا سعيدين، وبيخليكم انه انتم ما تبقوا هيك مهرولين ومستعجلين لحتى تحققوا اهدافكم. لا، بيحطكن على التراك لحتى تمشوا عليه بهدوء وتوصلوا للأهداف اللي انتوا فعلا نفسكن توصلوا له. فهو قيمته كتير كتير حلوة، هي مجرد خطوات بسيطة لو انتوا مارستوها كل يوم رح تتحول لعادات إيجابية بحياتكن وتمدكن بالطاقة والحيوية. أولها الاستيقاظ مبكرا. سبحان الله، الاستيقاظ مبكرا بيخليكن انه عندكن وقت لأي شي، بس الأحلى انه انتوا لما بتعرفوا الوقت اللي انتوا بتصحوا فيه فتصحوا قبله. لما تصحوا قبله فانتوا تمارسوا شي بهذا الوقت، ممكن يكون وقت تأمل أو تمارين خفيفة، فانتوا هيك ما رح تحسوا انه يومكن انسرق منكن. تاني شي انه انتوا تحددوا اهداف يومية لإلكن، يعني قبل ما نبدأ يومنا نحدد اهدافنا الصغيرة اللي نحنا بنقدر نحققها، يعني ما نحط هيك اشياء كبيرة ونحنا ما بنقدر نحققها. نحدد اولوياتنا وننظم وقتنا بشكل يعني مناسب لظروفنا واوقاتنا وحياتنا. طبعا اهم شي ممارسة رياضة، فبيقولك إنه الرياضة في الصباح بتساعد على زيادة مستوى الطاقة والتركيز، غير إنه هي بتحسن المزاج. تناول وجبة صحية ومغذية بالصباح لأنه هو بيساعد على توفير الطاقة وكمان التركيز. والشي اللي هو كتير مهم هو التأمل أو الصلاة، إنه نحن ناخد يعني دقايق صباحية للتأمل أو إنه نحن نصلي، فهذا بيساعد على إنه عقلنا يهدى ونحسن من الانتباه والتركيز. وسادس نقطة قراءة كتاب ملهم، يعني إنه نحن نعود نفسنا كل يوم نقرأ بضع صفحات من كتاب ملهم في الصباح، هذا بيساعدنا على توسيع معرفتنا وتحفيز عقلنا. والابتسامة اللي أنا دايما بقولكن عليها، ابتسم لنفسك في المرآة كل صباح، هذا بيساعد على زيادة الشعور بالسعادة والثقة. آخر شي لازم تعرفوه إنه اكتساب عادة جديدة يستغرق وقت كتير مثابرة، لازم نكون صبورين ونثابر على ممارسة هاي العادة يوم بعد يوم حتى تصير جزء من روتيننا اليومي. وهذا كان ملخص كتاب صباح استثنائي كل يوم، اسمه Morning Makeover. أخدت فطوري الصباحي وكمان شاي بالبرتقال والأعشاب والمكسرات، كتير شتوي ودافي وبيمدني بالطاقة. وبس هيك، هذا كان فلوج اليوم، بتمنى يكون عجبكم وبتمنى تقولولي رأيكم بالكومنتات، وانتظروني بفيديوهات جديدة جاية بالطريق، وبشوفكن على خير. سلام.